عسلامة ومرحبا بكم البنات في فيديو جديدة وفي recette جديدة. ça y est رمضان قريب يوفى، العيد ان شاء الله على الابواب، donc جبت لكم وصفة نتاع كعابر الشوكولاتة ولا فما شكون يسميها مثرودة. donc مقادير سهلة نحبوها كبار وصغار. نستحقوا للوصفة هذه كيلو بسكوي، وهنا انا رحيته كما قاعدين تشوفوا. نستحقوا رطل او 500 جرام كاكاوية، نستحقوا 250 جرام بوفريوة، نستحقوا زبدة، شحور، نعرفوا شحور كيفاش يتعمل، شوكولاتة وعطرشية، ونستحقوا الكيسان اللي باش نحطوا فيهم الكعابر. تبعوني تو تشوفوا الوصفة كيفاش تتعمل. في صحفة كبيرة خذيت البسكوي متاعي، نحطوا عليهم 500 غرام تاع الكاكاوية، نحطوا عليهم 250 غرام متاع البوفريوة، ونخلطوا كل شيء مع بعضه. بعد ما خلطنا المكونات الجافة متاعنا الكل، البسكويت، البوفريوة والكاكاوية، توا باش ناخذوا الزبدة متاعنا، نصبوا الزبدة بشوية بشوية ونتبعوا ونبداو نخلطوا ونبثبثوا المكونات الجافة الكل كيما شوية وقت اللي نعملوا التشيز كيك، باش ندخلوا الزبدة متاعنا بالقدا بالقدا. في l'étape هذه بعد ما دخلنا الزبدة نوصلوا l'étape ان كيف نلموها تتلم، شفتوا كيفاش كي نسيبوها تتسيب كيما بالضبط التشيز كيك. توا باش نصبوا الشحور متاعنا اللي هو كيلة سكر، كيلتين سكر عليهم كيلة ماء وعصرة قارص. bien sûr ال recette هذه كيما قلت لكم روعينكم ميزانكم لين تتلملنا ال pâte ونتحصلوا على كعابر نوليو نجمو نعملوهم des boules. donc نصبوا الشحور متاعنا الكل بالقدا. هنا كملت دخلت الشحور بالقدا. هنا نجمو نذوقوها كان فطرين bien sûr، نجمو نذوقو est-ce que quantité الشحور باهيه والا لا في الحلاوة، sinon نجمو نزيدو شوية سكر محور، سكر glace. وكالعادة ديما نجربو est-ce que هي تتلم والا لا. شوفوا كيفاش بدات تتلم معايا بالقدا. في l'étape هذه توا باش نصب كاس العطرشيه نتاعي، وكالعادة نخلط بالقدا ونحاول ندخلو في ال pâte الكل. donc البنات هذه هي ال texture اللي حاجتنا بها اللي نتحصلوا على عجينه. علاش قلت لكم راهو معناها ما فماش مقادير، تقعد تلم لين تتلم هكا. بعد نشدو ال pâte نتاعنا نعملو كعبرات صغار كيف ما قاعدين تشوفوا ونحطوهم في الكاسات. ال pâte نتاع المثروده بعد ما كعبرتها الكل ما شاء الله جاتني quantité ما شاء الله بذرت بالقدا، ما نحكي لكم مش على الريحة. بعد ما كعبرتها لهنا donc انا نخليها لين الزبدة تتماسك شوية، ومن بعد نمشي نذوب الشوكولاتة في bain-marie. وتوا البنات باش نصب الشوكولا على الكعابر نتاعنا. bien sûr بعد ما عملت bain-marie لل chocolat و l'astuce في الشوكولا كي نذوبوها نزيدوها شوية زبدة باش تجينا كيما قاعدين تلاحظوا اكل لمعة. نصبوا الشوكولا على الكيسان، هذاك علاش انا قلت لكم ما تكبروش في الكعابر باش تجي مغطيه بالقدا بالشوكولا، وبطبيعتها الشوكولاتة تاخذ فورمه الكيسان. donc البنات هذه النتيجة النهائية للمثرودة، شوفوا قداش محليها ومزيانة. باش نوريكم كعبة كيفاش، شفتوها كيفاش تاخو فورمة الكاسات متاعها وبنينة. وتوا ما بقالي كان نقولكم ان شاء الله تجربوها ال recette وان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوش باش تعملوا abonnement، j'aime، وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم وتخليوا لي ال feedback نتاعكم كان جربتوا ال recette. bye bye.